السلام عليكم، تحياتي من مدينة ديال رينكو لكل الشرفاء والشريفات داخل الوطن وخارج الوطن، دائما في إطار المطالبة بالوطن ديال الحرية والكرامة والعدالة الاجتماعية، وطن حر ديمقراطي يتسع للجميع، دائما في إطار التفاعل الإيجابي مع القضايا الوطنية، القضايا الجهوية، كذلك القضايا الإقليمية والمحلية، في إطار التفاعل مع الموضوع اللي كاين مؤخرا، وهو الحملة الوطنية على أصحاب الجيليات الصفراء من داخل مدينة ديال رينكون. لا يمكن أن نتفاعل مع أي موضوع إلا في إطار الموضوعية وفي إطار إيجابي من داخل مدينة ديال رينكون. الإخوان والأخوات، إذا كانت هناك حملة وطنية فيسبوكية على أصحاب الجيليات الصفراء، إخوان الأخوات، عبد ربه لن يسقط في فخ التعميم، لأنه بغينا ولا كرهنا الإخوان الأخوات في هذه الشريحة هذه المهمة من المجتمع المغربي، أصحاب الجيليات الصفراء، كذلك صاحبات الجيليات الصفراء، لأننا نتكلم هنا على الرجال وكذلك على النساء، لأن هناك بعض النساء الإخوان الأخوات اللي اضطرت الظروف أنهم يشتغلوا المهنة ديال حراسات السيارات بسبب إخوان الأخوات الظروف القاهرة من داخل مدينة ديال ريكون. إذا كنا غادي نتكلموا على هذه الحملة الفيسبوكية على أصحاب الجيليات الصفراء أو صاحبات الجيليات الصفراء من داخل مدينة ديال ريكون، صراحة نعتبر أن الوقوع في الفخ ديال التعميم هو خطأ، لأن داخل هذه الشريحة هذه إخوان الأخوات هناك شرفاء، هناك شريفات، كذلك هناك أطر، كذلك هناك أصحاب ديال الشواهد جامعية، كذلك إخوان الأخوات هناك ناس اللي عندهم أخلاق وعندهم إخوان الأخوات قيم. إذا من داخل مدينة ديال رينكون أعتبر أن الجيل الأصفر إخوان الأخوات هو الرمز ديال العمل، الرمز ديال الكفاح، وكذلك الرمز ديال المثابرة، والرمز الإخوان والأخوات ديال أن الإنسان كيحاول أنه يوفر اللقمة ديال العيش ديالو من خلال العمل الذي نعتبره الإخوان الأخوات العمل هو عبادة، وكذلك أن العمل هو الكرامة، لأنه من لا عمل له لا كرامة له. في آخر المطاف بغينا ولا كرهنا أن أصحاب الجيليات الصفراء إخوان أخوات هم شريحة مهمة من المجتمع المغربي. ومن داخل مدينة ديال رينكون كتلقى أن البعض الإخوان والأخوات كيحاول أنه يمشي مع أي حملة فيسبوكية، وأنه يدير التفاعل الإيجابي، في حين أننا كنشوفوا أن البعض إخوان أخوات كيتعسب حتى على العمال ديالو، كيتعسب حتى على الناس اللي كيشغلوا. في آخر المطاف كيجي يتكلم هنا على واحد مجموعة ديال الاختلالات من داخل مدينة ديال ريكون. باش نكونوا واضحين، لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، أنه ملي كنتكلم على صاحب الجيل الأصفر، صاحب الجيل الأصفر هو مواطن مغربي، الظروف هي اللي جعلته أنه يكون حارس ديال السيارات. وعوض أنه الإخوان الأخوات أن تكون هذه الحملة الوطنية على أصحاب الجيليات الصفراء، كنا نتمنوا أنه تكون حملة وطنية داخل هذا الوطن الجريح، من أجل أننا نتكلموا على الناهبين ديال المال العام، نتكلموا كذلك على اللصوص ديال المال العام، كذلك أننا نتكلموا على السياسيين الفاسدين، وكذلك أننا نتكلموا على مجموعة ديال المواضيع اللي هي كتهم الشعب المغربي ككل، من بينها الريع السياسي، كذلك من بينها الإخوان الأخوات واحد مجموعة ديال القوانين، مثلا قانون ديال الإثراء الغير مشروع، كذلك الإخوان الأخوات نتكلموا على القانون ديال التصريح بالممتلكات والتنزيل ديالو على أرض الواقع في إطار الأجرأة، لأنه كاين، ولكن المشكل ديال الأجرأة خصو يكون في إطار الثقافة ديال عدم الإفلات من العقاب. وكذلك إخوان الأخوات
في اطار يعني ربط المسؤوليه بالمحاسبه وتفعيل السؤال ديال من اين لك هذا، لانه في اخر المطاف يعني حنا كنتكلموا على اصحاب الجيليات الصفراء، هم فقط يعني واحد الشريحه من المجتمع، في حين ان السياسي او المسؤول داخل هذا الوطن هو اللي عنده يعني الدور ديال التدبير ديال الشأن المحلي. اذا الاخوان الاخوات يعني يمكن ان نقوم بحملات وطنيه فيسبوكيه في اطار واحد المجموعه ديال المواضيع. مثلا ملي غنتكلموا على صاحب الجيل الاصفر، الاخوان الاخوات ما عنده تغطيه صحيه، ما عنده تقاعد، يعني ما عنده يعني حتى واحد مجموعه ديال الحقوق ديالو يعني مهضومه، في حين اننا كنشوفوا مثلا الوزراء يعني كانوا كيخليو لهم ومازال كيخليو لهم تقاعد مريح، البرلمانيين كانوا كيخليو لهم واحد مجموعه ديال التقاعد مريح، وكذلك كنتكلموا على واحد مجموعه ديال الامتيازات، عوض ان نناقش يعني الامتيازات ديال البرلماني وديال الوزير وكذلك ديال السياسيين وكذلك ديال المسؤولين داخل هذا الوطن. كنناقشوا يعني الحلقه الاضعف اللي هو صاحب الجيل الاصفر. من داخل مدينه ديال ريكون قلت مثلا ان الرئيس ديال الحكومه السابق يعني دوز الرئاسه ديال الحكومه وبقات له 7 ديال المليون ديال السنتيم كتقاعد مريح، في حين انه حنا عوض اننا نتكلموا على اين الثروه، عوض اننا نتكلموا يعني فين هو الفوسفات، فين هو الذهب، فين هو الفضه، يعني كيف انه المغرب عنده 3500 ديال الكيلومتر ديال البحر المحيط الاطلسي والبحر الابيض المتوسط، وكنجيو الاخوان والاخوات وكنتكلموا على اصحاب الجيليات الصفراء. صراحه يعني كاين اختلالات، ولكن الاختلالات كاينه في جميع يعني القطاعات، لانه بغينا ولا كرهنا يعني اي يعني قطاع غتلقى فيه الصالح والطالح. من داخل مدينه ديال ريكون الاخوان والاخوات يعني كل التضامن مع اصحاب الجيليات الصفراء الاخوان والاخوات، وكنعتبر ان هادو يعني ناس يستحقون كل خير، وعوض اننا نحاربوهم اخوان واخوات خصنا الدوله المغربيه تدخل من اجل انها يعني تشوف يعني محال هذه الشريحه هذه المهمه في المجتمع، لانه الاخوان والاخوات عبد ربه ما عندوش مع هذيك العقليه يعني ديال انه غادي نتكلموا مثلا كاين موجه ديال ضد يعني اصحاب جيليات الصفراء وانني بيدي غير ركبه. بالعكس انني دائما كنتكلم لا تهمني النسبه ديال المشاهده ولا يهمني الاخوان والاخوات يعني الشهره او البروز، بقدر ما يهمني انني نسجل الموقف ديالي الاخوان والاخوات مع اصحاب الجيليات الصفراء، لاننا نريد اخوان واخوات يعني الوطن الذي يضمن الكرامه للجميع يعني الاطياف ديال المجتمع، ومن بينهم كذلك اصحاب الجيليات الصفراء. من داخل مدينه ديال ريكون تحياتي، ربي يحفظكم. وكان هذا فقط واحد المباشر جد بسيط يعني كتفاعل ايجابي مع الحمله يعني الوطنيه اللي داروها واحد مجموعه ديال الناس على يعني اصحاب جيليات ديال الصفراء من داخل مدينه ديال ريكون. نتمنوا انه يكون نقاش حول قانون الغاء الامتيازات ديال البرلمانيين والبرلمانيات، الوزراء والوزيرات، كذلك نكون نقاش حول الرع السياسي، نقاشات حول قانون ضريبي على الثروات، كذلك نقاشات حول قانون يعني ديال الاثراء الغير مشروع من داخل مدينه ديال ريكون. ربي يحفظكم، الله ينوركم، الله يخلي الصحه. تحيه.